وقت خويا يحب على حاجه حلوه في لعشيه عملتلو ابن بانكيك مليانه بالشوكولا و تفرجولي في هاك البنه. اهم حاجه انها هشوشه برشا و حاجه ساهله و بنينه و فيسع تحضر. اول حاجه باش نشدو ال chocolat à tartiner، نحلوها بالطريقه هذي على papier cuisson، و بعد باش نحطوها في ال congélateur. و entre-temps باش نبدو نحضرو. حطينا الحليب، العظم، زبده مذوبه، سكر، سكر فانيليا، رشه ملح. نحركوهم بالباهي، والمكونات الكل كتبتها لكم في صندوق الوصف. توا باش نحطوا الفرينه وخميره الحلويات باش نتحصلوا على مزيج يكون قوامه هكا. باش نسخن المقله متاعي ونحط عليه شويه زيت ولا زبده، والمقله لازمها ما تلصقش. حطيت زوز لوشات، نخليهم يطيبوا دقيقه، دقيقه ونص، وبعد نحط عليهم الشوكولا بعد ما تكنجلت بالطريقه هذه. والنار لازمها تكون خفيفه على الاخر. توا باش نزيدو عليها زوز لوشات اخرين باش نغطوا الشوكولا ونغطوها ونخلوها تطيب. كيف نحسها طابت توا ندورها من l'autre côté. واكهو، هكا كانت حاضره. بالحق تستاهل التجربه، لازم تجربوها.